السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم مسمن وملوي بطريقة بسيطة، حتى البنيات المبتدئات من اول تجربه غيصدق ليهم. كيجي مقرمش ومهوي، كيجي رائع. نتمنى يعجبكم. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم المسمن، الطلب ديال واحد السيدة غنشاركو معكم. انا ما شاركتش معكم العجينة انا حيت فايتو شاركتها معكم. دابا نقول لكم القدر ديال الدقيق اللي درت فيها. درت فيها جوج بابن ديال ال force وجبانيه ديال الفينو والملحه فقط. هادشي اللي درت. عجنتها كيف ديما كنقول لكم، عجنتها الصباح خليتها ترتاح ودابا غادي نصاوبها معكم. مازال ان شاء الله غنكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. دابا بسم الله على بركة الله نديرو الزيت لسطح العمل. العجينة راه مخدومة الصباح ومرخوفه. بالنسبة للسيدة اللي قالت الملوي ما كيجينيش مفرق، غير تكون العجينة مخدومة مزيان انا غنبسطها، ما غاديش نصعب عليك كيفاش تخدمي الملوي، وراه ساهل ماشي شي حاجة صعيبة. انا غنوريك. غنديرو هنا شوية الزبدة، غنديرو شوية ديال الفينو ماشي بزاف غير شوية. بالنسبة للملوي اسهل ملوي، يعني الملوي ساهل. غنديرو بحال هكا، غتقطعو بحال هكا. بحال هكا وتلوين بحال هكا، نلويوه بحال هكايا ونبقاو غاديين. ما تزيروش يديكم، بحال هكا بحال هكا وحنا غاديين. وغنجيبو ثاني هنا، غنحطو هادي هنا وغنمشيو هكا، غير يديك ما يتزيروش، بقاو غاديين يديك مرخوفين. صافي هادي اللي بقات كنخشيوها هنا وكنديروا لها هكا وكنغطيوها بالسلوفان ونحطوها ترتاح. دابا انا غنشارك معكم الثانية. هنا بعد ما سرحنا المسمنه غادا نجمعها بحال هكذا. هذه الملويه وريتكم الملويه الاولى، انا غنعاود معكم الملويه الثانية. كنديروا لها بحال هكا وكنرشوا شوية ديال الفينو، كنعاودوا نديروا لها هكا، كنعاودوا نديروا بحال هكا ونسرحوها هكا، نسرحوها مزيان. العجينة عاطيك الطوع بوحدها، يعني مرتاحة العجينة ديالك، مرتاح تلقايش معاها مشكل. الا كانت عجينتك مرتاحة راه ما تلقايش معاها مشكل. هذه الثانية الا بغيتي ديري هكا جاك هكا واعر، غديري بحال كيف ما درت انا الاولى، تجيك ساهله. غنديرو عاوتاني شوية ديال السميده بحال هكا عليها كاملة ونبدا نجمع بحال هكا. يدك مرخوفه، يدك مرخوفه بحال هكا، ويدك مرخوفه بحال هكا، ويدك مرخوفه، حيت الا تزيرات الملويه ما كتجيش مفخفخه، ما كتعطيكش داك سميتو اللي بغيتي انت، داك التفخفيخه ديال الملويه اللي بغيتي انت ما كتعطيهاش ليك. كنشدو هنا هنا وكنديرو ليه هكا وكنخشيه هنا. ها هي هذه الثانية، هذه في شكل وهذه في شكل. دابا انت اللي جاتك اي وحده جاتك سهلة غديريها، هذه او هذه اللي جاتك سهلة غديرها. دابا هنا غندير معكم مسمن عادي، مسمنه عادي. غندير الزبدة، اللي بغى يدير الزبدة يديرها، كاين اللي ما كيبغيش الزبدة ما يديرهاش. ما كنديروش بزاف، غير شوية. نديرو شوية ديال الفينو. الفينو راه ما فيه حتى شي حاجة، ما كاين لا خمارة الحلوة ولا حتى شي حاجة، فينو عادي. هذه مسمنه عادية، كنمشيو بحال هكا. نجيبو هذا الراس هكا، واخا تقطع لكم العجينة ماشي مشكل. نديرو هذه هكا، ها المسمنه ديالنا. غنحطها هنا ونخليها ترتاح. غنكمل العجينة ديالي كاملة ونعاود نتلاقى بكم ان شاء الله. هادو غنخليهم حتى يرتاحوا على خاطرهم. بعد ما سخنات المقله ديالنا غناخذ الاولى اللي درت معاكم نقرصها. حاولوا ما نورقوش بزاف بزاف بزاف، ثاني شوية مرقيقه مغليظه. هذه هي الاولى اللي درت معاكم. كنتمنى نكون شرحت الاخت اللي بغات الملوي، نكون شرحت ليها مزيان. ديما نوركو هنا بالاغلبيه هنا الوسط. بقاو ندورو بحال هكا الملوي ديالنا. حاولوا ما تخليوهش بزاف، غير تشمع من التحت ونقلبوها. هذه العادية. العادي كنضربوا ليه هنايا الجناب. خلينا نقلب. كتنفخ. هذا هو الشكل النهائي ديال المسيمنات ديالنا. نتمنى نكون شرحت ما فيه الكفاية للسيدة اللي بغات الملوي والمسمن. نتمنى يعجبكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.